السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم، احوالكم، صحتكم؟ تنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير وفي صحة جيدة يا رب. بسم الله وعلى بركة الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزيد وبارك عليك حبيبي يا رسول الله عليه الصلاة والسلام. خوتي وخواتاتي، ما تنساونش من like وال partage مع الاهل والاصدقاء. واللي اول مرة كيشوف القناة ديالي يدخل ويشارك وفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. مرحبا والف مليون مرحبا. مرحبا بالناس الجداد اللي التحقوا بالقناه، ومرحبا بالناس القدام مالين الدار، مرحبا بالموات، الخواتات، الحبابات، الصحابات. مرحبا بكم، مرحبا بكم في قناتكم، قناة ام هشام. البنات، كيف ديما كنحط لكم les vidéos ديال يا اما تيكون جاهز يا اما ناس خيطوا عندي ومشاو داو ال commande ديالهم ديورهم وفرشوهم وصيفطوهم ليا. مهم، هادشي كلشي كتشوفوه في الاول ديال الفيديو راه الحمد لله راه حنا اللي خدمناه. هادشي كلشي شفتوه في الاول ديال الفيديو، حيت بزاف الاسئلة في les commentaires ولا في واتساب: اختي، هاد الطرفه شكون اللي كيخيطهم؟ حنا كنتكلفوا. ولا بغيتي نتكلفوا لك بالطروفه ونخيطوهم لك، مرحبا والف مليون مرحبا. واحد النقطة البنات بغيت نشير لها، لان ديما كنقولها وغنعاود نقولها. كاين واحد ثلاثة الكوموندات في هذا الفيديو هذا، ثلاثة لواحد الناس اللي بغاو يخيطوا. قالوا لي احنا غناخذوا الطروفه وغنخيطو عندك، خليه عندك تنخيطو. شتكم نتوما، ما شتهم هما، ما بقيتش شتهم نهائيا، لا اعتذار ولا اختي سمحي لينا ولا حتى شي حاجه. راه حشومه هاد الشيء البنات اللي كديروا. اللي عنده مرحبا به والف مليون مرحبا، واللي ما عندوش الله يوجد ليه. راهم نتوما كاينين الناس مساكن واقفين على الحاجه، وانتوما كتخليونا اننا نقولوا للناس راه تباع، وفي الاخر نتوما ما كتجيوش لكومونداتكم. انا واحد الحل غنديرو معاكم 24 ساعه، 24 ساعة ما كاملاش. يعني الا عيطتي ليا في الليل، الصباح ما فيرسيتيش، غنبيعو، باش نكونوا واضحين، حتى حد ما يتقلق مني. قال لك قاصح احسن من كذاب، لان بزاف البنات او بزاف، ماشي مرة ولا جوج، او كل فيديو، كل فيديو كيوقع لي هادشي. راه لا اله الا الله محمد رسول الله. نكونوا شوية راه قال لك المؤمن اذا عاهد وفى. صافي، عطيتيني العهد، صافي، على ديك الكلمة اللي عطيتيني عليها. يلا هو البنات ندخلوا نشوفوا، نوريكم شنو جبت لكم اليوم. البنات، ندوزو لهاد ال vert eau غزاله. البنات، هذا المطروز الاماراتي في ال vert eau بالالوان، صراحة غزال، top des tops، رائع البنات. المباشر ديما كنقول لكم احسن من التصوير. شوفوا الالوان اللي كاين في هذا الموديل هذا، كاين ال rose، كاين ال orange، كاين doré، كاين البوردو خفيف، كاين le vert eau غامق، كاين ال ciel. المهم لوحة فنية وصافي. بالنسبة لهاد الطرف البنات تشوفوا فيه غيخرج لكم خمسة ديال الديبارات، كل départ فيه 50. خمسة ديال الديبارات، كل départ فيه 50. وغندوزو عاوتاني لسميتو الزواقه الثانيه. هادو غير ديبارات، غندوزو للزواقه الثانية باش تشوفوها حتى هي البنات. ها نتوما شوفوا البنات، هاد الطرف هذا فيه 12 مخده. ها نتوما، طرف كبير ما متصولش، فيه 12 مخده. والديبارات حتى هما البنات، ها هما وريتو لكم، ما متصولينش، ما مقطعينش، يعني متصول ما مقطعش. هذا طروفه كبار. هانتوما هاد الطرف هذا اللي وريتكم اللي فيه الشميشه اللي غنية عن التعريف، هذا ديال الخدادي، الزواقه اللي غتكون في الخدادي. وريتكم الزواقه ديال الديبارات ودابا وريتكم الزواقه ديال الخدادي. هذه غتخرج لكم، هاد الطرف غيخرج لكم 12 خديه، 12 خديه. العرض ديال الخديه غيكون فيها 45، يعني تبارك الله فيها خير مولانا. بالنسبة لهذا الموديل 12 خديه وخمسة ديبارات، الثمن ديالو 500 درهم، 500 درهم، خمسة ديال الديبارات، كل départ فيه 50. ركزوا على العبارات وعقلوا على الاثمنه وعقلوا على الزواقه. انا كنهضر لكم على العبارات ديال الخدادي، راه ماشي خدادي فيهم 30 ولا 32 لا باندا رقيقه، لا، هذه راه باندا اللي غتجي مخده تبارك الله هماويه، باين فيها المطروس. فهمتوا ولا لا؟ يعني 45 في الخديه و50 في ال départ. راش بغيتو؟ راه خير مولانا. خمسة ديال الديبارات و12 مخده والثمن ديالها 500 درهم. اللي عجبو هذا الموديل مع les screens ويتواصل معايا في الرقم ديالي، كنخليه لكم طيلة الفيديو. مرحبا والف مليون مرحبا. ها الزواقه ديال الديبارات وها الزواقه ديال الخدادي، وندوزو نشوفوا موديل واحد اخر. البنات، ندوزو لهذا الموديل كيحمق، حمقني بعدا هذا الموديل لانه غزال غزال غزال. نحاول انك نقربكم وتشوفوا كيفاش داير هذا الموديل. هذا راه البنات bleu mauve، bleu mauve. هانتوما، صراحة غزال غزال، طاغي عليه الباج. ممكن تخدموا الارضية باج لان طاغي عليها الباج، فهمتوا؟ صراحة غزال رائع. بالنسبة لهذا الموديل البنات، في الديبارات ديالو ربعة، كاينين ربعة ديال الديبارات. الا بغيتو ديروا خمسة، ركزوا معايا، بغيتو ديروا خمسة ديبارات غتخليو 10 الخدادي، 10 الخدادي وخمسة ديبارات. بغيتو ديروا ربعة ديبارات غيخرج لكم 12 مخده. OK، عندكم خدادي غيجيكم في هاد الزواقه اللي غيجيوكم ربعه مع الديبارات، وكاينين سته. هانتوما ربعه بعدا راهما مخدومين الوجه ديالهم، يعني غادي تكملوا غير المجدول، يعني غديروا غير الظهوره والمجدول، يعني زايدين هاد ال simple هذا اللي مزيود هنا. كاينين ربعه زايدهم مزيودهم هاد ال simple هذا. شو ربعه، واحد، جوج، ثلاثة، ها ربعة، ربعة الخدادي. نزيدو ها جوج ما فيهمش ديك الزيادة ديال الخديه، هانتو ها جوج ما فيهمش ديك الزياده، خصنا ندورهم هكا باش يجيو بحال خواتاتهم، فيهمش ديك الزياده. هانتو كاينين ستة من الورده، كاينين ربعة من الزواقه ديال الديبارات باش يجيو فوق الديبارات بحالهم. بغيتو ديروا 12 خديه راه ممكن ديروا 12 خديه وربعه ديبارات، ممكن ديروا 10 الخدادي وخمسة ديبارات، فهمتوا؟ هاد الطرف هذا راه تبارك الله راه قدو قداش، ها هو راه باقي متني. ها نتوما البنات راه باقي متني على جوج، ها راه باقي متني البنات على جوج، يعني راه طرف كبير. وبالنسبة لهذا الموديل الثمن ديالو 450 درهم، 12 خديه وربعه ديبارات، 12 خديه وربعه ديبارات. وقلت لكم الخدادي راه كاينين جوج فيهم هاد الزديات ديال الجناب باش نكملوا الخدادي ديال 80. خليكم معايا نعبر هاد الخدادي نشوفوا شحال فيهم. هنا البنات الخدادي ديال 80، هاد الزديات اللي مزيودين مخاد ديال 80، ولا زدتو غتزيدوا هذا البنات راه عيش طريف هنايا. الورده راه غتجي كبيره، شوفوا الورده قداش، يعني غتزيدوا غير طريف هكا وطريف هكا. اللي عجبو هذا الموديل معلي les screens تواصل معايا في الرقم ديالك، نخلي لكم طيلة الفيديو. مرحبا والف مليون مرحبا، ويلاه معايا نشوفوا موديل واحد اخر. وكما قلت لكم هذا الموديل الا خدمتوه في الباج غيجي غزال، ولا ال délavé في الذهبي. شي الا خدمتوه بال délavé في الذهبي ولا الباج غيجي كيحمق البنات. ندوزو ان شاء الله نشوفوا موديل واحد اخر. البنات ندوزو لهذا المطروز matelassé، اخر ما كاين، المحبوب الجماهير، vert eau. هاد اللون اللي دارج على الموضة وكل شيء كيبغيه، صراحة top des tops. بالنسبة لهاد الموديل البنات فيه 10 ديال الخدادي وفيه ثلاثة ديال الديبارات، ها هما، وهادو هما اللي كتشوفوا فيهم ثلاثة ديال الديبارات. نحاول انني نوريكم ثلاثة ومضمه، هانتوما ها المضمه. انا نحاول انني نعبر لكم الديبارات والمضمه دابا، خليكم معايا. المضمه البنات فيها 75، هانتوما المضمه فيها 75. وبالنسبة لل départ البنات ها هو فيها البنات 45، هانتوما شو ها هو 45، ثلاثة ديال الديبارات ومضمه و10 ديال الخدادي. وبالنسبة للخدادي راه كاين في هاد الزواقه وهاد الزواقه هادي، الصاري الصاري راه فيه هذا وهذا. ودرت لكم البنات معاهم هاد الرزيمه هادي، ها هي اللي فيها les petits coussins و les cales dos، اربعة petits coussins وربعه cale dos يات، شفتوها؟ اربعة petits coussin ات وربعه cale dos يات. والثمن البنات ديال هاد الموديل هذا 450، 450، ثلاثة ديال الديبارات فيهم 45، مضمة فيها 75، 10 الخدادي، les petits coussins و les cales dos، والثمن البنات 450. دوزو الموديل واحد اخر البنات. كاين هاد البروكر هذا اللي كيحمق البنات، راه المباشر احسن من التصوير. صراحة واعر. هاد الموديل هذا فيه جوج ديال les motifs، هاد الزواقه هادي وهاد الزواقه الثانية البنات. عرفتي هاد الموديل الا دخلتو معاه ال orange كيجي واو، غيجي top des tops. نشوف واحد الطريف ديال ال orange لحدايا délavé، نحطوه معاه وشوفوا هانتوما délavé بال orange. واو واو واو، واو، غيجي غزال، موديل رائع، الثمن ديالو جد مناسب. عرفوا غير كيفاش تخدموه، كيفاش تخرجوه، غيخرج الصالون top des tops. بالنسبة لهذا الموديل فيه 14 خديه، 4 ديال الديبارات. ها الخدادي البنات غتكون 14 خديه، نفس الزواقه ديال الورده، غيكونوا 4 ديال الديبارات البنات. ها هما تقريبا فيهم 44 في ال départ. كاين هاد الطرف بقى تقدروا تزيدوه départ واحد اخر صغير، حيت هذا شتو العرض ديالو راه صغير من هذا. شتو هنا 4 ديال الديبارات و 14 خديه، وكاين 3 ديال les petits coussins و3 ديال les caletons. شوفوا البنات ال orange كي جاي مع هذا الموديل كيحمق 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 ال orange. انا ديما كنقترح عليكم وانتم لكم واسع النظر. بالنسبة لهذا الموديل هذا داير 150 درهم، فيه 14 خديه، 4 ديبارات، 3 les petits coussins، 3 les caletons، والثمن ديالو 150 درهم. هماوي البنات، هذا هماوي هماوي. ولا خديتو بهذا الثمن دخلوا معاها البنات توب زوين simple، ديروا معاه شي حاجة اللي زوينة هماويه، ديروا معاه matelassé، لان شنو هي 150 درهم؟ مهم خرجوا صالون غزال. الا خديتو الرخا في الطروفه simple، واخا تغلاو فيه تاخذوا شي حاجة غاليه، خياطة تكون top des tops. ايوا وتعالوا تشوفوا ملي يتفرش غيجي رائع. اللي عجبو هذا الموديل مع les screen ويتواصل معايا في الرقم ديالك، كنخلي لكم طيلة الفيديو. مرحبا الف مليون مرحبا. يلا معايا نشوفوا موديل واحد اخر البنات. ندوزو لهذا البروكار الرائع، شي حاجة زوينه، شي حاجة top des tops. اللي بغى ي profiter بثمن مناسب في هاد العواشر ويدير شي حاجة اللي زوينة وبثمن جد جد مناسب، هاد البروكار البنات اللي حطيت لكم اليوم راه رائع، راه شي حاجة اللي غزاله وهماويه. كما كنقول لكم خاصكم غير تعرفوا كيفاش تخدموه. راه ماشي مهم الثمن بشحال خديتي، لا، مهم كيفاش غتطلعي الموديل، كيفاش غتخرجي الموديل. راه تقدري تاخدي مطروز غالي ولا بروكار غالي وما يخرجش لك زوين. علاش؟ لانك ما عرفتيش تخدميه. دابا شوفوا هذا الموديل هذا اش غنقول لكم؟ gris ما هو gris، نقول لكم vert eau ما هو vert eau، ماشي vert eau البنات. هذا ها نتوما، هذا هو اللون هذا اللي كتشوفوا فيه، هذا هو لونه، شفتوه؟ هذا هو لونه. الا بغيتو تصرعوه خدموه بال marron، بالقهوي، غيجي غزال البنات، غيجي كيحمق. بغيتو تخدموا اللون باللون، بغيتو تخدموا ال marron، انا غير ديما كنقترح عليكم وانتم لكم واسع النظر. بالنسبة لهذا الموديل هذا فيه 11 مخده، 11 مخده، كاينين 3 في هاد الزواقه، ما تبقى ديال 11 مخده كاين في هاد الزواقه هادي. هادي راه زواقتها كبيره، كتزيدوا ال simple من هنا ومن هنا. اللي كانوا المخاد كبار، ما كانوش المخاد الكبار راه كيبقى الورده، فهمتوا؟ بالنسبة للثمن ديالها البنات 60 درهم، 60 درهم فقط البنات. والله البنات الا ماشي غير ثمن مشجع، زعما رانا هرس دقدق في هذا الفيديو، هرس دقدق البنات. خذوا جوج دورات، خذوا المطروز وخذوا البروكار وديروا deux faces، face brocart و face مطروز، وها نتوما profit يو في الظهوره غيكون عندكم فيهم موديل، وفي الوجه غيكون عندكم موديل. والفكرة كنتمنى تكون وصلاتكم. الثمن ديالها 60 درهم. اللي عجبو هذا الموديل معلي les screens تواصل معايا في الرقم ديالك، كنخلي لكم ثلاثة الفيديو. مرحبا والف مليون مرحبا. وحنا باقين في البروكار. كاين هذا البروكار اللي في ال beige top كما كتشوفوا bombé. هانتوما كنحاول انني نوريكم الزواقه. بالنسبة لهذا الموديل راه فيه غير هاد الزواقه، فيه 10 د الخدادي، الثمن ديالو 60 درهم. 10 ديال الخدادي الثمن ديالو 60 درهم. اللي عجبو هذا الموديل معلي les screens تواصل معايا في الرقم ديالي، كنخلي لكم طيلة الفيديو. profit يو البنات، profit يو في هاد ال solde الخطير. راه شنو هي البنات 60 درهم؟ راه 60 درهم وليتي كتخرجي تتشريها غير حلاوي للدراري بمويه دانون، كتقدري تخسري اكثر من 60 درهم. ولكن الا خديتيها طروفه وزدتي ال simple غتصاوبيها بها صالون، غديري بها شي حاجة اللي زوينه. يعني بنادم يخدم مخ. الله سبحانه وتعالى علاش عطانا مخ؟ حنا كلنا عندنا مخاخ، غير كل واحد وكيفاش كيفكر، فهمتوا ولا لا؟ غير كل واحد واش ذكي واش ما ذكيش. وهذا الشيء اللي كاين. دوز ان شاء الله نشوفوا موديل واحد اخر بروكار. البنات كاين هذا الموديل هذا le vert eau في الخدادي بوحدهم. شفتوا البنات هذا الموديل هذا كيف داير؟ كاين فيه جوج الزواقات، هاد الزواقه هذه، كاين هاد الزواقه الثانية اللي هي هذه، جوج ديال الزواقات. بالنسبة لهاد الموديل هذا فيه 10 الخدادي، الثمن ديالو البنات داير 140 درهم، 140 درهم. profitez البنات في هاد الاثمنه هذه. اللي عجبو هاد الموديل معلي لي screen توصل معايا في الرقم ديالي، كنخلي لكم الطيله الفيديو. يلا نشوفوا خدادي وحدين اخرين. البنات عندنا هاد الموديل هذا المطروز الاماراتي في الاخضر ملكي، صراحة شي حاجة غزاله زوينة رائعه. بالنسبة لهاد الطرف اللي متصول ما مقطعش، هادي يخرج لكم البنات 8 ديال المخاد، 8 ديال المخاد. كل طرف ديال المخدة غيكون ان شاء الله فيه 40، 8 ديال الخدادي. و خليكم باش تعرفوا les détails، هنا كاينين 8 وهنا كاينين جوج، ها هما مقطعين، ها هما البنات مقطعين، ها هما جوج، ها واحد، ها الثاني، ها هما جوج مقطعين، هي 10. وكاينين البنات جوج وردات على هاد الشكل، ها هما جوج وردات على هاد الشكل. بغيتو زعما تدخلوا زواقه اخرى معاه اللي هي هذه، هي 12 مخده حتى لهنا مزيان. كاين عندنا عاوتاني هذا 12 مخده، كاين هاد الطرف هذا اللي غيخرج لينا 4 ال petits coussins، 4 ال petits coussins، وهنا 4 les cales dos في هاد الزواقه. شفتوا؟ المهم انا جمعت لكم هاد الطريفات كاملين باش تخدموا les petits coussins و les cales dos 4 4 و 12 مخده. جوج غيكونوا في هاد الورده هادي اللي ما غتزيدوش فيها بزاف ديال ال simple، غير شوية من هنا شوية من هنا باش تكملوا المخد ديال 80. وبالنسبة للثمن ديال هاد الخير كامل غير 200 درهم فقط. اللي عجبو هاد الموديل معلي لي screen تواصل معايا في الرقم ديالي، كنخلي لكم طيلة الفيديو. مرحبا والف مليون مرحبا. يلا ندوزو لموديل واحد اخر. البنات ندوزو لهاد الموديل الرائع الاخضر ملكي، العشاق ديال بزاف ديال البنات كيوصيوني، ولكن كما كنقول لكم ديما موعدنا في القناة، حيت راه ما نبقاش عاقلة عليكم كاملين البنات. بالنسبة لهذا الموديل غيخرج لكم 10 ديال الخدادي، طرف كبير. كاين اللي هو عنده البنات خدادي وبغى يدير des barrettes، يمكن ليه ياخذوا ويديرهم des barrettes. بالنسبة للخدادي غادي يخرج 10 ديال الخدادي، 10 ديال الخدادي. الا كنتو غديروا فيهم 35، كنتو غديروا فيهم 45، غيخرج لكم غير 8 الخدادي. profitez البنات في هذا الموديل، الثمن ديالو داير 150 درهم، طرف كبير 150 درهم. البنات فين غتلقاو هذا الرخا هذا؟ صراحة غزال رائع، top des tops، موديل كيحمق البنات. هذا تخدموه بالبوردو كيجي رائع، تخدموه بالموطارد كيجي هائل، ولكن الا عطيتوه ليا انا غنخدمو بالبوردو، لانني خادمه بالبوردو جا شي حاجة اللي top des tops. بالنسبة للثمن ديالو 150 درهم. كاين البنات هذا الموديل هذا ديال الخدادي بوحدهم، فيه جوج ديال les motifs، عرفتي هذا هائل البنات. وديما كنقترح عليكم اللون ديال اللسانات في ال orange باش يجي غزال top des tops. ال orange راه tendance. بالنسبة لهذا الموديل فيه 8 الخدادي، 4 غيكونوا من هاد الزواقه و4 غيكونوا من هاد الزواقه، وغيبقى لكم واحد الطريف صغير تقدروا تخرجوا منه 9 الخدادي. بالنسبة للثمن ديالو داير 140 درهم، 140 درهم. صراحة غزال رائع، شي حاجة اللي زوينة top des tops، والثمن حتى هو جد مناسب. اللي عجبو هذا الموديل معني لي screen تواصل معايا في الرقم ديالي، كنخلي لكم طيلة الفيديو. مرحبا والف مليون مرحبا. يلا نشوفوا موديل واحد اخر. البنات عاوتاني هذا الاخضر ملكي هذا، شوفوا اللي وريت لكم قبيلة ماشي هو هذا، هذاك لون وهذا لون، هما بجوجهم اخضر ملكي. هذاك. Foncé، هذا شوية مفتوح، هذا هو لونه، هو هذا كما كتشوفوا. هنا عندك ربعه ديال الديبارات، ربعه ديبارات غيجيكم واحد départ واحد مقسوم من هنا من الوسط. يعني الا بغيتو يجيكم مزيانين ديبارات مزيانين، ديروا غير ثلاثه، غيجيكم زوينين. بحال كل زواقه غتجي في départ، كل زواقه غتجي في départ، ثلاثة ديبارات راه مزيان. هنا راه عندنا، ها نتوما هنا كاينين جوج زواقات ها départ، وهنا جوج زواقات ها départ، وهنا كاين جوج زواقات، هي ثلاثه. وغيبقى لينا غير هاد الطريف ديال هاد الباندا. يعني هنا ثلاثة ديبارات مزيانين. وبالنسبة للخدادي ديالهم، درت لكم هاد ال matelassé هذا. انا غنحلو لكم باش تشوفوه البنات. ها انتم البنات، هذا هو الخدادي، هادو هما الخدادي. راه خليت الثوب ديال الخدادي راه matelassé، ها انتم خليتو لكم مثني على جوج، وهادو راه الديبارات، ها انتم شفتوا. بالنسبة لهذا الموديل غيكونوا فيه 10 الخدادي. الا بغيتو الخدادي يكونوا هكا كبابرين كبيبرين، فيهم 40 45 هكا، هادو راه فيهم 40 45 تقريبا، راه غيجيوكم 10 الخدادي. بغيتو قل من هكا، بحال درتو غير هكا 38 هكا، قل من هكا راه غتجيكم 12 خديه. متفقين البنات؟ 10 الخدادي، ثلاثة ديال الديبارات. صراحة غزال هذا الموديل، رائع، top des tops. الثمن البنات ديالو 350. وكاين البنات ال simple، بغيتو ال simple ها هو هذا البنات تقريبا. هانتوما البنات، هذا راه ال simple ديال المطروز محفر، شوفوا كيفاش داير. شفتوا ال simple المطروز محفر؟ باش نقلبوا لكم وتشوفوه، هانتوما ديما ال simple المطروز باش تعرفوه، قلبوا الثوب غتلقاوه مخطط من اللور، هذاك هو ال simple المطروز. تقريبا غتكون فيه شي 5 متر ولا 4. وهذا البنات نحسبوا لكم ب45 درهم. بالنسبة اللي غياخذ هذا الموديل، هو اللي غياخذ هذا، ما يعيطش ليا واحد يقول لي شوفي اختي بغيت هذاك الخضر راه عندي بحاله. لا، اللي غياخذ هذا الموديل هو اللي يمكن لي ياخذ هذا ال simple معاه، وراه غيتقام عليك ثمن جد جد مناسب. كما قلت لكم، هذا الموديل الثمن ديالو 350. يلا نشوفوا موديل من بعده، beige blanc cassé. كنحاول انني نوصل لكم المعلومة الصحيحه. هذا بيج كريمي كما كتشوفوا، matelassé، مطروز اماراتي matelassé. كاين فيه هاد ال motif هذا وهاد ال motif هذا. بالنسبة لهاد الزواقه، هنا كاين جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، ستة ديال المخدة البنات، لا، خمسة المخدة البنات. هذه غير وحدة، تيصحاب لي بأنها جوج، هذه غير وحدة. خمسة المخاد في هذا ال motif هذا و ستة المخاد في هذا ال motif هذا، هي 11 مخدة. وكاينين البنات واحد المخيدات petits كوسانات، انا غنوريهم لكم البنات، فيهم اللسانات حتى هما معاهم باش تشوفوا الموديل كامل شنو فيه. هادو هما ال petits كوسانات اللي قلت لكم البنات. الواجهة ديالهم كاينين اربعة petits كوسانات، الواجهة ديالهم مخيطه، يعني غديروا غير الظهوره وديروا المجدول. 11 مخده وربعه petits كوسانات، والثمن ديالهم البنات داير 150 درهم. 150 درهم. ندوزو البنات لهذا الموديل هذا، الاميرة في البيج كما كتشوفوا، ها هو. بالنسبة لهذا الموديل فيه 12 مخده، العرض ديال الخديه غيكون فيه 38، كل زواقه وحده. وبالنسبة les petits coussins و les cales في هاد الزواقه هادي، شفتوا، 12 مخده و les petits coussins و les cales. وبالنسبة للثمن ديالو راه داير 150. نشوف واحد ال petit coussin هنايا باش نوريها لكم. هانتوما شوفوا، شوفوا ال petit coussin مدخلين فيها simple ولسانات بالبوردو، كي جات غزاله. يعني هذا الموديل دخلوا فيه البوردو غيجي كيحمق البنات، غيجي كيسطي، صراحة راه غزال. هانتوما بالنسبة لهذا الموديل كما قلت لكم راه 150 درهم. اللي عجبو مع les screen يتواصل معايا في الرقم ديالي، كنخليه لكم حتى الفيديو. يلا نشوفوا موديل واحد اخر. ندوزو لهاد البوردو هذا. بالنسبة لهاد البوردو غنخلي لكم صوره صغيريه تحت منه كيفاش تخدموه. البنات اللي باغي يخدم عندي مرحبا، اللي بغى يخيط في مدينته مرحبا، مصيفط لكم الموديلات واختاروا اللي عجبكم، الباندا الرقيقة والباندا الغليظة المضمه، المهم نتوما غتختاروا الخدمة اللي بغيتو تخدموا فيها. دابا كما كتعرفوا هاد الباندات الصغار ولاو في tendance، يعني ولا الاكثرية كيدير هاد الباندات الصغار. هاد البوردو هذا البنات هانتوما راه طويل، هانتوما راه باندا طويلة فيها 10 المخاد، يعني مدوبله، يعني كل جوج في مخده، يعني جوج باندات من هذا في المخدة. شوفوا البنات هاد البوردو كي داير، كيحمق كيحمق. ممكن ديروا الارضية في البوردو، هذا راه البوردو البنات دم الغزال، ممكن ديروا في الموطارد، ممكن ديروا في الموف مفتوح. مهم الالوان اللي كاينين فيها كامل البنات. بالنسبة لهذا الموديل هذا فيه 12 مخده، 12 مخده، والثمن ديالو البنات 100 درهم فقط. كنت دايرة ليه 150، انا صولديتو خليته ب 100 درهم فقط. يلا وندوزو ان شاء الله نشوفوا موديل واحد اخر. بالنسبة للبنات لهذا البروكر هذا فيه 5 متر، 5 متر، والثمن ديالو البنات كان 100 درهم، خليته غير ب 80 درهم فقط. اسرعنا.